شويه توابل ماشي، شويه سكر ماشي. الناس دي كلها بتفطر كبده جملي الساعه 7 الصبح. دي احسن كبده جملي، تنزل هنا كرداسه على عم صابر على طول. عشان اكلك ربنا يحليه، مش انت اللي هتحليه، ده ربنا اللي بيحلي. راجل الله يبارك له يا رب في صحته وفي نفسه بالصلاه على النبي. يرفع. لازم الواحد يبيع الحياه بسماح نيه عشان تبقى ربنا بيبارك في اللقمه. دلوقتي الساعه 7 الصبح رايحين نجرب قريه في كرداسه تفطر كبده جملي بس. الناس كلها مجمعه، هو عم صابر رقم واحد في البلد، هو الوحيد اللي هتلاقي عليه مثلا ناس كتير كده. بس انا بجيب على قد شغلي، يعني انا ببيع 20 30 كيلو بجيب على قد شغلي. بقى كرداسه المنطقه كلها باهلها بيفطروا كبده جملي على الصبح، فاحنا موجودين من الساعه 7 الصبح جايين نشوف الكلام هنا بيقول ايه. كلنا هنا اللي بقى له 10 سنين بيفطر عنده، 14 سنه، اللي بقى له 20 سنه بيفطر عنده. من دعاء الوالدين مش اكتر، انا ولا فقاهه مني ولا شطاره، هو ربنا بيحلي نفس كل واحد. من الطاسه على بقك على طول. يعني شوف الله اكبر عليه، هو لسه بادئ، اول كيلو يتحط على الميزان كده بس الله اكبر زي ما انت شايف اكتر من 20 30. اعملها على ضيق، يعني انا بجيب الحاجات دي واعملها اطحنها انا بضيق تمام التمام عشان تطلع اللقمه بسم الله ما شاء الله تبقى حلوه. انا بتوع كرداسه خدت الجميع والمنطقه كلها اللي عم صابر بيبيع احلى كبده جملي حرفيا هتاكلها في كرداسه بدري عشان تلحق تاكل والله فضل ونعمه من عند ربنا، واللي ربنا بيحبه بيحبب فيه خلقه. الحمد لله والله الحمد لله. اروح المذبح الساعه 6 الصبح حسب الجزار بقى، غبت ساعه غبت نص حسب الجزار. اروح الاقيها مثلا مخلص شغل البهيمه الجمل يروح مطلع لي الكبدايه واروح وزنها. يرفع ينزل بالحلويات. دي احسن كبده جملي، تنزل هنا كرداسه على عم صابر على طول من غير ما تفكر. واحد فلفل بس، واحد زياده. خطيره بجد.